በበዓመቱ ብዙሓት መናእሰይ ካብ ሃገሮም ላተሰደዱ ለሓሸ ናብራ ለሓሸ መነባብሮ ለመርካብ ክብሉ ላብ ሃገራት ዕራብ ይኸዱ ኣብዘን ለኸድዎ ናዕራብ ሃገራት ግን ብጣዕሚ ብዙሕ ዝኾነ መጠነ ሰፊሕ ዝኾነ ግፍዕታት ሃምሊ በፅሖም ብዙሕ ስቅያታት ሃምሊ ርዩ ዓለም ልፈልጦ ፀሓይ ለልወቕዖ ሓቂ እዩ ኣብ መወዳእታ 1930ታት ነዳድን ምስተረኸበን ሃፋትም ካብ ዝኾና ሃገራት ሓንቲ ዝኾነት ስዑድ ዓረብ ካብዞም ብጣዕሚ ብዙሓት ዝኾኑ ብሕጋዊ ኾነ ብለይ ሕጋዊ መንገዲ ልመፁ ስደተኛታት ልርከባ ሃገራት ኣብ መበል ሳልሳይ ተሰሪዓ ንረኽባ ስዑድ ዓረብ ካብቶም እትቕበሎም ስደተኛታት ልተወሰኑ ህይወቶም ዝቕይሩ ውልቀ ሰባት ምርካብ ዋላ እኳ ይከኣል ተኾነ ብዙሓት ግፍዕ በፂሕዎም ላብ ሃገሮም ተመሊሶም ልመፁ ስደተኛታት ግን ኣይሰኣንዋይ ካብዞም ላብ ስዑድ ዓረብ ህይወቶም ልምቕያር ኢሎም ኣምሪሖም ነገር ግን ኣብኡ ብጣዕሚ ብዙሕ ዝኾነ መስካሕክሒ ዝኾነ ነገራት ሪኦም ካብ ዝተመለሱ ሰባት ሓደ ናጂብ ሙሐመድ ልበሃል ህንዳዊ ንረክብ እዚ ናጂብ ሙሐመድ ልበሃል ህንዳዊ ዋላ እኳ ላብ ስዑድ ዓረብ ኣና ኮንስትራክሽን ስራሕቲ ክሰርሕ ዓሊሙ ተተጓዓዘ ገና ኣብ መዕርፎ ነፈርቲ ለሃለየ ብሓደ ወዲ ስዑድ ዓረብ ስለ ልተጨወየ ለብዙሓት ዓመታት ብባርነት መልክዕ ላተገዘ ድሕሪ ምፅንሑ ኣብ መወዳእታ ካብቲ ሃገር ኣምሊጡ ብሰባት ሓገዝ ተገይሩሉ ላብ ሃገሩ ክምለስ ክኢሉ እዩ ናጂብ ሙሐመድ ላብ ሃገሩ ላብ ህንዲ ምስ ተመለሰ እቲ ታሪኹ ካብ ልስሓቦም ሰባት ማእኸል ሓደ ዝኾነ ቤንያሚን ልበሃል ኣብ ማላያላም ልበሃል ኣብ ህንዲ ካብ ልርከቡ ጥንታውያን ቋንቋታት ሓደ ዝኾነ ማላያላም ልበሃል ቋንቋ ልሰርሕ ሓደ ደራሲ ቤንያሚን ልበሃል ደራሲ ልቲ ታሪኹ ብጣዕሚ ስለ ልፈተዮ እዚ ታሪኽ እዚ ዓለም ለኻዊ ዝኾነ ታሪኽ እዩ ብዙሓት ሰባት ክሰምዕዎ ልግባእ ታሪኽ እዩ ኢሉ ስለ ዝሓሰበ ብቋንቋ ማላያላም ልቲ ታሪኽ ናጂብ ሙሐመድ ኣዱ ጅቢታም ልብል መፅሓፍ ፀሓፈ እዚ መፅሓፍ እዚ ብብዙሓት ሰባት ስለ ልተፈተየ ላብ ቋንቋ እንግሊዝኛ ተተርጉሙ ዘጎት ላይፍ ብልብል ኣርእስቲ ላተሓተመ ብዙሓት ሽልማታት ለክሓፍስ ከኣለ እዚ መፅሓፍ እዚ ካብ ለንበቡ ሰባት ሓደ ዝኾነ ኣብ ቋንቋ ማልያላም ለተፈላለዩ ፊልምታት ዳይሬክት ልገብር ኣብ 2018 ልሰርሖ 100 years of ክሪስቶስቶም ልብል ፊልሙ ኣብ ታሪክ ዓለም ካብ ልተረኣዩ ዶክመንተሪ ፊልምታት እቲ ልነውሐ ተባሂሉ ብጊነስ ወርልድ ሪከርድስ ክብረ ወሰን ለመዝገበ ዳይሬክተር ብለሲ ለዛ መፅሓፍ እዚኣ ምስ ኣንበበ ብጣዕሚ ስለ ልፎተያ ምስሊ ላኸሰተትለይ ነይራ እያ ኢሉ ስለ ልሓሰበ ላብ ፊልም ክቕይራ ብዙሓት ፃዕርታት ገይሩ ኣብ 2024 ዘጎት ላይፍ ብልብል ኣርእስቲ ተሰሪሓ እያ ሰላም ጥዕና ሃበለይ ክቡራን ተኸታተልቲ ቲቢኤስ ቴሌቪዥን እዚ ወርቃዊ ሌንስ እዩ ልሎማንቲ ኣብ ወርቃዊ ሌንስና እዛ ኣብ 2024 ልተለቐቐት ዘጎት ላይፍ እትብል ብዳይሬክተር ብለሲ ዳይሬክት ልተገበረት ብቋንቋ ማልያላም ልተሰርሐት ኣብና ማልያላም ሲኒማ ልተሰርሐት ፊልሚና ላርእና ክንፀንሕ ሽካዕ መወዳእታ ምድላውና ምሳና ክፀንሑ ይዕድመኩም ኣነ መልኣኩ እየ للومانتي إذا أخذت شيء إسرائيل ربعتي للتلاقات بدايركتر بلاسي دايركتر للتجبرة بقانق عمال علام للتسرحات لقوة لايف تول فيلمنا كنري بزعازة فيلم زيا تاريخ حداثي سنان ملاس ناجيب محمد لبها الحشوة بمعدان للنابر هنداوي حكيم لبها الزمدوي خلت يوم نعمال لي سدة نياتات خوينهم على شال حشم من نواورو كولو بحدا سري كمار لبها الزمدوم فيزاتات تداليوم لهم لعو لغرش خافلهم لا سعود عربي يمرحو بعد تجازا ناجيب تنستب مخانا لدحريت كقدفا ولا قاتلي دليا خوينو جن أو غربا معلتات هم لملسك قالت الله يخيد إن ناجيب أو سعود عرب مسبس حقن لقبالهم يسنو أفتاق عنقو عالي وهاجر أفتل قطرهم سوكوس دوم تسفى لجبروا له معرفة نفرتي لقبلهم سينهم قبل التجنقلو حدا ود تعدل خنا عرب مسيو بس حتى وناني أنا إيايلو بمحساو أما كينو صعينو يوصدهم دحر نويح جوزو اتعرب لناجيب مستمحايدو لنا ورا حاكم يفلا اليوم ناجيب مس حاكم أو كونستراكشن حق استخوينهم صبوا صراح كنصرح إلى موالاق ولا سعود عرب تمرحو تفلا اليوم ناجيب بتل وسدهم عرب أو روحوا بوتا قبل ركب صمصم برخا حلا وتعلن كخون يجبر إذا في المزيات تاريخها بتعمل بزحات اللي خونوا أو سينما لكتريم بتعمل لخودو قفعتات قبل بصحوه ناجيب محمد لبهال لو سعود عرب تسجدوا لنا ورا والكسب مسرتها غيره تقربلنا أو سعود عرب أبزا فيلم لها من رئو مزحت يوم ناقول بيت صراحتي مزحت يوم ناصريت نحرشا لتتحازو ناقول بيت نقرات للوم صراحتي كاب أفريقيا كاب دو إسياي بالخدو سدتنياتات لسرحوا انتو خونوا مزحت يوم لعل ولو صراحة دقنا بمعراويان هاجرات لسددوهم سدتنياتات يوم لسرحوا سعود عرب مزحت يوم زيغاتاتا لناقول بيت خونا لناصريت صراحتي كسرحوا فقادنياتات سلا ليخونون دقنا أوزوم كاب أفريقيا خونا كاب دو إسياي لخدو نا قلبت صراحتي لسرحوا لا سدتنياتات لتنطلطلتيا ناجيب مدك أسزي بلو شرف راف مقبنا توهاو نزساتيو خونا نسونتو ماينا تخلخله أفتنعو لمسل سو زيركو برخا أب هاجرو لنبرو نصانت دغاغيمو بحلمون لا ترأيو لبحتاونت خبيد خنتات نابراي تصاويرو لتليفلطو
حالو أطال كسرح فتنتات يقبر ناجيب اتمسؤو أفت برخا أطال لحلو لنبرة نشتن بقانقوا للردادو خالي هنداو قواسا كافت بوتا عمليتو يويلو ولا كوا تحاسبة نقرقن لريسا ات عمليتو يويلو لحسو قواسا مسرخبة بيوتو كمت لموت قواسا هم تخون يقلت ألو ناجيب أفت برخا تسانيحو خمز موت سلا زفلتا بتشبت جامعون ناقوية كافت مجمريون موداتون زي الرأيو برخا حشوا كملت فتنة يقبر نقرقن اتكلاش عاتيقو مقولها منصر حيزو زكتاتلو مسرحيقو يري أمو بقمالو ناقالة باركيو بزح موقعات مسابس حلو كي يملت اقرو يقاميو ناجيب أزقو تقبلو مستند آلنا وعالنا حدرة زبالعو نابلع كنبر يجمر بزخونتات لا عمتاتي تسنح نايزال لذا فيلم زي ملعلت لخونة التاريخ ونان لخونة ناجيب محمد أو سعود عرب بملكع بارنات للعلي سلسة عمتي فرقايو كسنح خيلو نقرقن أو سعود عرب للعلي سلسة عمتي فرقاي كسنح تلو بقانقوا للرداد أسو سلا لي رخبة لتي قانقوا عرب نيان دقنا سلا لي فلت مساعتهم بزح نققر عينا وروي أو ذا فيلم زي هامن نريون دقنا كبابي عسرا مئتاوي ذا فيلم راحيو نققر للو اتلي ترفقن بلي نققر ويم دقنا بلي قالاتيو للرأى أو ذا فيلم زي لمبزحت يوم نعرف نيان نققرات أفتي ناجيب أبرخا لنورلو وقتي لنقروا لنورو نعرف قالات جن من معينة ترجم لجور يوم ويم سبتايتل اللي تتقامو يوم لقروه إذن دقنا لذا فيلم زي بزحت سوات بقليلو لكرد ولجبرة انت خان كاز بتوسخ جن هم تكنيك يوم تتقامملو هم سينما تكنيك يوم تتقامملو لعمتات هم زي سب بيدتهم عرب النات تساقية دحر مصنحو ناجيب حدا معلتي أبرخا مستي إتهم عرب بزح سكيات الناس صحو أبتفل عليه بوتاتات كم زواور وزنا جروزا مدوي مساددوي حكيم يراخب حكيم دحر توسنا معلتات حدا مسوز سرح من قد زفلت قدم حزي أفت بوتا زسرحة سومالياوي همزلو نجيرو بحنساب كنا ملت تدالو يولو صنيحهم مسترخو دما نايتين إن حكيم زسرحهم عرب نايقوالو مرعى بمقراو كلهم أفت كباب زلو أعراب لفت مرعى سلا زمرحو أفت علت كنا ملت نخلينا لهم حكيم مستي سومالياوي بمخان نناجيب يمخروو أفت علت مرعى دما إتهم عراب نفت مرعى مسخدو إن حكيم مسيوم نناجيب حزمو يطفقو إذا فيلم زيا أو هندي كابلركو نا سينما إندستريتات حادنا لخونا نا موليوود لبهال ويم نا ماليلام سينما كاب لبهال إندستري لفريت فيلميا أب هندي أفتا أبدو إسياد تركب هندي بزحاتنا فيلم إندستريتات للو انتخونو ولا قوة اتي لقانقوا هندي بوانانت لتكام بوليوود اتي أب عالم للعالة تفلات ولا قوة تخونا أب هندي جن خالوتنا سينما إندستريتات يركو يوم بزحاتنا هندي كللات نناو على نخونا نا فيلم إندستري للوان انتخون ازي نا ماليلام سينما لبهال نا ماليلام إندستري نا فيلم إندستري لبهال أو جزات كيرلا لبهال ويم أو كلل كيرلا تبهال كلل لركبنا فيلم إندستريو إذن ماليالام سينماك أو هندي كاب لركوت انتاويان كاب لبهال وقانقواتات حادة لخوانا لماليالام لبهال وقانقوات لتقام عينت نا فيلم إندستري انت خون إذي إندستري زي أو هندي كاب لركونا فيلم إندستريتات أما بالحمشاي تساريعو نرخو ببزح تملكاتي أما بالحمشاي تساريعو نرخو هندي كاب تفريوم فيلم تات اندقنا اتشدشتا مئتاوي كاب فيلم إندستري لركب آتاوي بزي نا ماليالام سينما عبيلو لركب ماليالام سينما لا علو الخون مفليتات للو انت خونو محبرة والطبابي آرستات بملعال محبرة والخونو آرستات بملعال بتعمي قروم لخونو تواسوتات بمتقامي ايو لفلت امو أبزا زقوت لايف اتبل فيلم لا نقر سدت هلعال سدت هندينا مسكح كحي مجأنقي مهانو أبزا فيلم زيا بزرزر يريونا قرزو مسجمرو حكيم ما يسأمي إنيلو سلازات أقمان قرزو مايك قادحون تولو إننا جيب لا يابوز مسألوهم أعراب يهدنوهم ممو ننشتاني تعرفو أسئلو نتامرار صحي الناس عاون تقوعزو كابزم إما يجمرو ناي حشوا أتمان أزيو سفحت ناي حشوا برخاتاتن متصوارو زخبر مقاتن يقاتموهم ناجيب ببزح قرزو آقارو ينتعمو إتا أو خداون توصيو يأسرلو قرزوهم انتو السغ عنكليلينا نبل زلنا يلو زحسب حاكم سم إما يمتصواري خبرو حاكم ناجبن ببترا انت ودكو اتا افريقاوي نعااتهم ببترا ناتشكما متحمام سروح يخون صنيحو حكيم بسنك صمئماين بدخامن التلعله دم تفيو يموت اتمنقدي انفتو يفلطون غعزوهم لغنا ايو ناجب مست افريقاوي حكيم غنا انت قبرون تلو جن حيال ناي حشوا معبل يمصوم نكتريوا انقدنا ابزدو كنبل بزعبا تاريخ ذا فيلم اذا كبلنا خاز عندنا بزعبا ذا فيلم ننغاغر
سكريبت ذا فيلم دايركتور ذا فيلم بالخانة دايركتوري بروديسري ذا فيلم بالخانة ببلاسية تصحيفة بلاسي لزنا فيلم سكريبتو ملعل لجوران دجنا بنيامين بقانقا مالعلام لصحف دراسي بنيامين أغلى تشحشهم منتي أول حتى مو زقوت لايف بليفل RST لا قانقا إنجليزية أول تحتمه مصحفي يونيرو بنيامين لذا تاريخ زي أما مصحفي غيره كصحفه كل عالتله جنات تاريخ مسمعخو إذا تاريخ زي بعالم لخ درجة كفلت لجبؤ تاريخيو بتعمي عوي الخانة تاريخيو كابزنا عرب هاجرات لخدو بزحات مناعسي حليف اللهم لبل ورثات نسمعنا نجرجن بزحات بدلات لبصحهم بزحات قفعتات لبصحهم سوات النيو يوم ما لزحك زي كفلت يجبؤ له حاسيو ولا كواك صحفات تتل على أفضل صحفة لنا برا مصحفو إت تاريخه كتر خلوا له لحسوا ناجي محمد جن التي أب سعود عرب لقت أمو مكراتات تملسوا كستاو السلا ليدلي لتنجرسوا كذكر يدلي بزعوا لك النجار يدلي له مسأبيو لحرب بزح مكرايو التي تاريخه لك نجرو أمينو لزا مصحفو كصحفة خيلو إتا مصحف عندنا السكريبت ذا فيلم ملعلي تخنا تسريحايا دايركتور ذا فيلم الخنا بلاسي لتسكريبت كصحفو تلخو همتي أخل تشي عصر تخلتي لتلغى بأنجلي دايركتور لتجور لايف أوف باي الفيلم همت فيلم سو أمثلة بتعمي بعالم لها درجات قبلنا له اللي عينت فيلم غير يا كسرحو دليت حديرني بزمت أنسولا لكسرحية صعيريلو ناجر إذا فيلم زيا بقانقا ماليالام تسريحا ويم دغنا نا ماليالام نا فيلم اندستري فرأيا إذا فيلم زيا أبجزات كيرلا تسرحت ناي مال إعلام إندستري ويم ناي ماليوود فيلمية كيرلا ولا كوحن تجزات ويم كلل تخانت بس إنكي تكللا منجستي لسينما لها ومبرتاتعي بقانقوا مس بوليوود لنا حناح عندهم كبوليوود للعلي بصفتي بممهراي النتي لتسبقة محبراو نتوتات للع الفيلمتات لمرتلا كللية أبهندين أنا علوم إندستري لحازو عرسهم لخالو ببقانقواتاتهم فيلمتات لسرحو كللات النيو اتي أو عالم لسفحنا فيلم استوديو مسرح لا أب هندي يلركب سينما مالي عالم هندي بفيلم بلاكاو الترخوا آتاوي شدشتا ميتاو بمركب اتمبل حمشاي أب هندي للعالة آتاو لركبنا فيلم اندستريو سينما مالي عالم أو حق أو مثلتات اتهجر من صبراء لتوكرو بتعامل التحلالخو دموقات قص أبهريات للرئالهم فيلمتات بمسرحي لفلت مالي عالم فيلمتات سمعتات ودسب محبراو زعباتاتي ولقاو وطرتاتي بقروم تواسو القرولو اندستريو أما لي عالم للو فيلم صراحته بتعامل دفارات لخونو ليت لمدو آرستات إلا العلو فليلو محبراو فيلمتات يوم لمرتو أبدا فيلم زي بمداي تواسو بوانانت أونا ماليالام سينما فيلمتات بموسا لفلت لتوم لحزام قص أبهريات بدنبي عصنيعو بدنب تداليو عمقوت بلالو من قديو لواسا لا توهالا لنقرلو تواساي دايركتوري بروديسري بريتفريج سوك مران أبدا فيلم زي هم ناجيب محمد خوينو يواسلنا هم توانا قص أبهر خوينو يواسلنا بريتفريج كونا ماليالام فيلمتات بتواساهي أونا تاميل أونا هندي ويمنا بوليودي نا تيلوغوي فيلمتات لا تواسيويو أفتي كاخل تشحي خلتي هم قصاصرة أوروباويان لجمرة لكابي 23 عامتات لصانحنا فيلم عالم صانحيتو بدمرو أب تفلاليو زوجي للتسرحو لعلي حدا 100 فيلمتات هم للتواسع لنقرلو بريتفريج أفاستفم ليفل أخل تشحي دشي للتسرحنا ماليالام فيلمي بلا رأيو تواسعو اتبعد ما لنعاسا أب جزءات كيرلا ويم أو كل الكيرلا لركب ببلوز تواسعي لوها وشلمات لوسادة تواسعيو بريتفريج ببولا بنولا كاونا فيلم سدرا للتارخة سويو أبو إنه يخلت يوم تواسعتي يوم نيرام بريتفريج لاو أستراليا أمريحو بآيتي ديجري للو انتخون دحريو لاو هند تماليسويو أبنا مالايلام فيلمتات كواسا جميرو بريتفريج أوزا فيلم زيا هم ناجم محمد خوينو لكواسا أغل تشحيش مونتي هم قصاصرا أوروباويان نيرو بدايركتور ذا فيلم لخونا بلاسي للتحرية نجرجن إذا فيلم زيا كأغل تشحيش مونتي جميرو للغتصلو 16 عامتات ليت لقاقات ويم أو غيد مسرح سلا لصانحت لزي 16 عامتات تدغيمو لتقص أبهريو عمقت لك هليو بدن بغيرو لكواسا حجزو مخانو له ينقرلو أوزا فيلم زيا كاب هاجر هيتي للترحوا ويم تولادي هيتي لخونا جيمي جون لوي هاب إبراهيم كدري لبهال سومالياوي ويم أفريقيا وخوينو يواصلنا جيمي أوزا فيلم زيا قدم موسو أبزوحاتنا فرنساي خونا نا هوليوود فيلمتاتي نا تلفزيون مدلواتي لسرحة انت خون أمنشان عدمو لاو هاجر فرنساي مس ولدو لا باريس مسامرحة بزوحات مكراتات ريو أو قنناتات لا حادرة بزوح فتناتات ريو لابز بركز اللي بس حسب انت خون حمشت قانقاتات أكلاتيفو من نجار خليو جيمي أوزا فيلم زيا كاب تواسو بتوساهي هم بروديسر خوينو له أقلقلو إيوم
إذا فيلم زيا ببلسيا دايركت تجارة بلسي أو نمالي على سينما قبل اللو بتعمل التخور دايركترات حدا أنت خون لذا فيلم زيا اللي كسرح اتمسحفنا بنيامين لتصحفه زقوت لايف اللي بالمسحف مسارت خوينني لو يناجر لتمسحف كان بتلخو اتقارصاتات هامي غيرهم لقارصو مثل لا خاصه اللي سلا لنبره لذا فيلم زي كسرحه تلع الى لبل بلسي لذا فيلم زي كن بعوي بركي ويم دغنا ايبيك بلخونه متن كسرحه سلا لدله دغنا لو لاكل قرش كدلي لبزحات عمتات لا تنكراتته صنحويو ل16 عمتات لاكل እንደገና ካብ 2008 ጀሚሩ ለ16 ዓመታት ላአከል እንደገና ፋይናንስ ወይም በጀት ስላለ የረኸበ ለዛ ፊልም ዚያ በጀት ከተአላልሽ ክደክም ነይርዎ ብለሲ ኣብ 2018 ለሰርሖ 100 years of Chrysostom ልብል ኣብ ታሪኽ ዓለም ካብ ለተራዩ ዶክመንተሪ ፊልምታት እቲ ልነውሐ ተባሂሉ ኣብ ጊነስ ወርልድ ሪከርድስ ለተመዝገበሉ ና48 ሰዓታት ን10 ደቂቃ ንውሓት ለለዎ ለከባቢ 2 ዓመታት ለድኸሞ ፊልም ድሕሪ መስርሑ እዩ ላብዛ ፊልም ዚያ ተመሊሱ ከኣትኽኢሉ لذا فيلم زي على كسرحة خيلو بلاسي لذا فيلم زي كنسرح تلنا اتوام لتنا نجيب محمد تاريخ لمبو سبات كم مزحف لمبو سبات ام بيوم كانوا في الطر لهم مثلتات للعلى لخونه بدن بغيرو عمي لكل نجر لاري عينه فيلم غيرنا كنسرحينا سعرنا يلو يناجر أول تشحيش مونتي عابل التلقاء داني بويل دايركت عابل جبروس سلام داغ ميليونير عابل بزحات أكاديمي أوارد عابل وسد فيلم باللي صرحوا معجبي موسيقى معجبي درفي ببلوز معجب موسيقى ببلوج معجبي درفي خلته أكاديمي أوارد للو بطعمي فلوت لخانة هنداوي AR رحمان لذا فيلم زيا معجب موسيقى تاتا سريح اللايو قرصاتات إذا فيلم بخفال ويم دغنا بفيز كاب مغابي 2018 كساب حمله 2020 كابنا هاجر جوردان وادي رام كسابنا الجيريا نا سهارا برخاتاتي او غزات ويم او كلل كيرلا او لركو بوتاتاتي او هندي لتغبرا انتخون اتنا قرصا وجله ويم كرو كاب مغابي كساب غنبوت 2020 كبابي 7 معالتات بسنكنا لي منقسقاس حقتات غزا لبدا كوفيد 19 او جوردان ابرخا بينهم كحلفو تغديدوم نيروم يوم دحار منغست هندي لوخ باندي بهرات بالبهال فلوي لتولدت هندي لاو هاجرهم لملس لوخ ابيلو او سيواميو قرصاتات اذا فيلم اب حمله 14 الى وديوم يوم اذا فيلم زيا بزوغي ويم بجانرا امنا سرفايفال ويم دغنا امنا هلاو فيلمتان لبهال فيلمتات اتمدب انت تخون 14 اذا فيلم زيا مستلاقات بزحاتنا اعراب هاجرات لذا فيلم زيا او هاجرنا كيترايلن خلخلنا نيرانيان اصاب خزلا او سعودي عربي او كويتي اذا فيلم زيا كترا اي فقدلاي اذا فيلم زيا 2014 ببلوز فيلم لأكاديمي أوارد توداديرا ولا كوات نبرت بقطتا ببلوز فيلم توداديرا ولا كوات نبرت أفتح عمد سو كابل التحرية فيلم تاتكن كتحرى أي خالتي من الوقت ببلوز ناوطا هاجر فيلم تتحرى نيراجن كتسعر له اتخيل سفي حقات عم من بارو ينقر الله إذا فيلم زي كابيت شعنتنت وحمشت $1,000,000 وطي والد تسرحت أنت تخون أبوكس أوفيس دغنا 18 مليون دولار كتحفز قيلايا أف جزات كيرلاند دغنا أف كل كيرلاند دغنا بتعمل بزحات شلماتات كتحفز لخالت أنت تخون إذا فيلم زي ببزحات هايس دغنا موجساتات رخيوايا كافتي نابريت فراج تواصو جميرو كسابنا دايركتور بلاسي دايركتين حقهم يوم ل10 6 عامات كوسد لهم اذا خيدي ذا فيلم زي ايلهم بزحات هايستي امو يسموهم نيروم يوم كبران تخاتلتي تي بي اس تلفزيون لهم انت لاحظنا لكم بزعبه اذا زغوت لايف اتبل 2014 للتلاقات سدت هندينا مسكحه كحم مخانو التمهر فيلم لاحظنا لكم مدلاو ازي مسل نيرو او قصالي بخالي فيلم كن نرخبينا لهم انت حنت درف انكناكم كن سنابتينا سلام